أزول، السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من مورو سيليبريتي على قناتكم مورو ترند. لكم الفيديو باش تعرفوا هاد المفاجاة الزوينة اللي وجدت لراسي وجدت لعائلتي. صراحة فرحانين بزاف وضربنا عليها انا وحمزة سماره، والله العظيم شحال كنا كنقلبوا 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 كنقلبوا. ويلي مالك دابا شحال الساعة؟ هذا هو الوقت اللي كيهرب لك فيه. كيهرب ليا في الوقيته. المهم فراتكم ما غنبقاوش اليوم في الدار هنايا، غنمشيو لواحد l'appartement كاينه في كازا. نتوما كلكم وليتو حافظين الطريقة ديال دماغي، خصني مرة واحد اليومين نمشي ناخذ الدار، بحال كنهرب من الدار ديالي ما عرفتش علاش. المهم خصني ضروري نمشي. الجاي كتبغي طجي. يلا زيد نطجو انا وياك. هيا بينا. راية المغربي. الله يا رب، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. الله الله، بسم الله بسم الله. هيا يلا جاية السيدة باش تريقوا لينا. الله الله يا اختي، هادشي كله مازال غنعاودوه، هادشي كله مازال غنعاودوه، هادشي كله مازال غادي يتعاود. واه هذا هو الذي جبت الكلاس. الله الحمد لله والشكر لله، الحمد لله يا ربي يا ربي الحمد، حمدتك وشكرتك. الدرع هادي البنات خدت السيروس اخيرا. يا الله تخيلوا خدت ماما بارطما حدايا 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 كي جات كنديا. ماما عاد تشوف الدار، ماما عاد تشوف الدار. حيوده مرحبا بك في دارك. توكلنا على الله. مرحبا بك حبيبه في دارك. يا ربي تيسر لنا الامور، يا ربي تسهل لنا الامور. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم، لا اله الا هو. تلفتي اختي تبقى شوية. اجي تشوفي، اجي هذه الصاله مسكينه ماما عاد تشوفها دابا. مسكينه ماما، مسكينه فرحانة. الحمد لله الحمد لله. حريده ها وليتي جارتي فرحانة. انا مع راسي وما قدرش. ندى وعدتك. ندى اختي ما تزيديش تصوتي عليا. نزيد اختي، علاش مالي، علاش ولدتك؟ ما تزيديش. ندى ديري السبا نكمل عظامي حقا. صافي ساهل. بغيت الماساج بنتي لظهري وعظامي وكل. الدار والطوموبيل والذهب ما تبقايش تجبديهم ليا. الذهب باقي شوية. ايوا بدلي ليا، غنبقى انا بهادي ولا العام اللي جا نبقى انا بهادي؟ والله الا واعرة. ايوا راه وانتم مازال ما سخنتش عظامها في الدار. يلاه حتى 30 مليون. ندى ندى الكبيده بنتي غادي تولي ساكنة معايا. يا ماما اجي عنقي بنتي غتولي ساكنة حدايا وغنبقى نشوفها كل نهار ونبقى نخرجها. انا دار كتشوفهم. لا قول لهم hola، هضري معاهم، قول لهم hola. Hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Está bien? Está bien. الكبيدات لاباس عليكم؟ لا. ولا ام حيت كاينه معنا هذا. خاف مني. بوسي ماما. بركة عليك، بركة عليك. كليتي ما طليتش عليكم اختي في story ديالي، والله القسم الا ما غتسمحوا ليا. البنات غنخليكم ال compte ديال ماما، دخلوا تابوناو عندها. دخلوا اختي كملوا ليا 100,000 الله يحفظكم. عرفت شحال بقات ليا؟ ما كي غاده، راكي غاده ماما. هانتي ماما يلاه كتسير، لا مازال الرحيل. ماما باقي وغنطلع دابا تحرنا معاهم. قول لهم هادشي غيتعلق ليه ان شاء الله، مازال غيتقاد مازال. شوفوا ما نكذبش عليكم والله العظيم كنت بغيت نصلح شوية الدار هنايا، ولكن من بعد ماشي دابا، صبري معايا دابا تانستالاي وجلسي وجيب الله الرزق من بعد. منين يجيب الله الرزق عافاك صبغي ليا دوك هذاك الشيء، ديري ليا ابيض دوك بلاكار. بلاكارات كلهم والبيبان، ديري ليا البيض يعود المحل مبلش. ما عرفتش خدي معايا.